اليوم يوم استثنائي كنحتفلوا به، واحد الحفل استثنائي اللي انتظروه العيالات منذ دواعيات كوفيد، حيث تسلموا الفوجين كاملين دبلومات ديالهم لسنه 2019 2021 في ورشه الفصاله والخياطه. وسنويا كيتخرجوا عندنا فوج لا يقل عن 20 الى 30 امراة فقط بما يخص الفصاله والخياطه، وعندنا دبلومات اخرى في مجال الطرز والاعمال اليدوية وفي الرنده، الكروشي وجميع الاعمال النسائيه. وهذا كله بمهية عن الشركاء ديالنا، الشريك الاساسي اللي هو التعاون الوطني. وفي هذا المنبر كنحيي السيد الفاضل الدكتور الطالب بويا ابا حازم اللي دعمنا في هذا المجال كثيرا، وبالفضل ديالو وصلوا هاد النساء لما هم عليه اليوم. الجمعية حاليا كتشتغل في مجالات مختلفة من غير الفصاله والخياطه والطرز والرنده، فهي كتخدم في المجال ديال محو الاميه، حيث كتغطي دائرة بزكرن بشراكه مع الوكالة الوطنية لمحاربة الاميه، زيادة على ان الجمعية كتسير مركز الايواء لنساء ضحايا العنف بشراكه مع وزارة التضامن، مع وزارة الاسرة والتضامن. شعبة الفصالة والخياطة والرندة مع الدبلومات. هذا الحفل اليوم قمنا بالحفل بمشاركة المنسقية الجهوية للتعاون الوطني ورجال السلطة ديال مدينة بوزكرن والأساتذة ديال ال lycée وأيضا إعدادية محمد الشيخ وبعض ووزير، عفوا، رئيس ديال الشباب، دار الشباب بوزكارن، ومجموعة من الشخصيات الاخرى. المهم سلمنا اليوم الدبلومات ديال التخرج ديال سنة 2019 2021، اللي كان العدد الاجمالي ديال النساء 10 ديال الخريجات. نظرا للغياب ديال بعضهم، الظروف ديالهم، سلمنا غير لستة ديال النساء، لسبعة ديال النساء. وان شاء الله الجمعية في تطور باش غادي نسلموا ان شاء الله السنوات المقبلة الدبلوم ديال الرنده وايضا الدبلوم ديال الاعمال اليدوية والطرز، وكنطمحوا للمزيد باش يعني خاصنا بعض الاشكاليات فقط اللي الجمعية مازال كتسعى يعني باش توفر للنساء الالات ديال الخياطة ان شاء الله، وايضا المجال باقي شوية عندنا ما عندناش يعني واسع، قسم واحد اللي كاين. ان شاء الله غيكونوا افواج اخرين، يعني غادي خصنا يعني المجال بعدا وغيخصنا الالات يتزادوا، وان شاء الله حنا غاديين مع النساء المستفيدات، وان شاء الله غتكون واحد دوره تكوينيه باش غادي يوجهوهم بالنسبة للدبلومات ديالهم، يعني اللي بغات تفتح افاق ديال الشغل، يعني تكون مهنة ديال الفصاله او مهنة ديال الطرز، يكون لما لا باش النساء يكون عندهم دخل ديالهم ويكونوا يعني مفيدين في المجتمع ديالهم. السلام عليكم، معكم مؤطرة ميزور زهراء، اشغال الاعمال اليدويه. المهم فرحانين بهذا الحفل وفرحانين لهاد البنات والعيالات اللي شدوا الدبلومات ديالهم، ونتمنوا لهم التوفيق، ونشكروا المديرة ديالنا جمعه مال العينين على هاد الاحتفالات وهاد الشيء اللي كدير مع البنات والعيالات. هاتو لا 10 كلشي الفصاله، الطرز العام الجاي ان شاء الله. السلام عليكم، حنا فرحانين فرحانين بعد انتظار طويل ملي شدينا الدبلومات. هاد الدبلومات غيفتحوا لنا افاق كبيرة في مجال الفصاله والخياطه، وكنشكروا رئيسه الجمعية والمؤطرين، كنشكروهم جزيل الشكر وشكرا. حنا الخريجين ديال سنة 2019 2021 ديال شعبة الفصاله والخياطه، وحنا فرحانين جدا وسعداء بزاف بهذا الدبلوم هذا اللي غادي يخول لنا افاق في المستقبل، وكنشكروا بزاف الجمعية وكنشكروا التعاون الوطني اللي على هاد الدبلومات هادو اللي بصراحة غادي يفتحوا لنا افاق في المستقبل، وشكرا.